الموطن الأسطوري للآلهة الغريقية. No, no. This is the truth. No, in Athens. And then they put the label that it's Italian, but it's Greek. صباح الخير من أثينا، ولا نقولها باليوناني كاليميرا. اوكي، هو فعليا ما هوش صباح، الساعة 4 العشية، لكن بما ان بداية الفيديو نصبحوا عليكم. شوفوا، اغلب السياح لما يجوا لليونان الوجهة الأساسية متاعتهم تكون يا اما سانتوريني يا اما ميكينوس، جزيرتين الساحرات. لكن أثينا معبية عراقة وعندك ما تشوف فيها، فلما تخطم عليها شنو أهم حاجات لازم تشوفن؟ نحن حاليا في ساحة مونستيراكي. الساحة هذه أقرب تشبيه نقدر نوصفه بها إذا ماشيين لمدينة اسطنبول، نفس فكرة التقسيم للسياح أول مكان يمشوا له لما يجوا هنا. فحتلقى الباعة يبيعوا في الفواكه اليونانية اللي تفتح النفس، وفي نفس الوقت حتلقوا لك شاك هنا والمحلات تبيع في الطواقي اللي هي ياخذوها السياح لما بيمشوا للجزر عشان ياخذوا بها صور الانستغرامية. شايفين في الدول العربية لما تمشي الآثار الرومانية ولا آثار إغريقية، أنت هنا في أثينا مش تمشي الآثار هي اللي تطلع لك من كل مكان. أنا تو ماشي لأشهر معالم المدينة اللي هو الأكروبوليس، لكن هنا في طريقي له هتلقى الآثار على يمينك وعلى يسارك في كل مكان. هلو، السلام عليكم. عليكم السلام. Hi, how are you? Are you live? I am very live. From where? Saudi Arabia? Where? From Africa. Oh, where? Egypt. No, close. Morocco. In the middle. Tunisia. Libya. Libya. Okay, Yeah. very good. Yourself? Brother. Nigeria? Yeah. Nigeria? Yeah. Okay, what you doing? Hustling? Yeah. All right. No English. Okay. Yasas. What does that mean? Hello. أهلا وسهلا بيك في أولمبيا. أنت حاليا موجود قدام معبد زيوس اللي يعتبر في الميثولوجيا الإغريقية زعيم الآلهة. كان حاطين التمثال متاعه داخل المعبد هذا. التمثال كان يعتبر من عجائب العالم القديم، العجائب السبعة، ولكن على مر الزمن تدمر. زمان الأولمبيات كانت تصير هنا في أولمبيا. أوكي، هي رياضية، لكن الغرض الأساسي منها كان تخليد الآلهة متاعهم وتقديم القرابين لها. الرياضي كان لما يدخل قبل ما يبدأ في المنافسة كان يحط القرابين قدام التمثال متاع زيوس. اللي جابني هنا مش بس إنه من أشهر معالم أثينا، ولكن زمان الأغريق لما قرروا أنهم يبنوا معبد لزيوس بنوه اثنين، واحد هنا في أثينا والثاني على الضفة الأخرى من البحر الأبيض المتوسط في ليبيا، وبالتحديد في قورينا. معبد زيوس، هل عندك فكرة عن الطقوس اللي كانت تصير في المعبد هذا؟ المعبد هذا الله يعلم، يقال أنه في رأس العام في يوم في السنة معبد زيوس في ليبيا ومعبد زيوس في أثينا، هنا تولع نار وغادي تولع نار. يقال الله يعلم، أنا ما شفت بعيني يعني، هم يحقوا نارنا ونحن نحقوا نارهم. فلما زرت المعبد في قورينا وتوا زرت هذا، يعني عقلي لا شعوريا يبقى يقارن بيناتهم، بغض النظر على الصيانة اللي توا صايرة هنا والإسقالات اللي مغطية المكان. بس اللي في ليبيا التجربة فيه أجمل كزيارة، يعني غادي بعد ما تدخل مجانا طبعا، مش كيف هنا 8 يورو في الأخير ما تشوفش حاجات واجدات سقالة هي، لكن غادي لما تدخل حتقدر تدخل حتى داخل المعبد نفسه وتشوف الكرسي متاع زيوس. للأسف طبعا التمثال ما هوش موجود لأنه تدمر أيام الثورة اليهودية زمان، ولكن المبنى نفسه كامل المعالم. In a lot of countries around the world, taxi drivers sometimes annoying, but in Athens good. All people not same. I like people, not I like taxi driver. Teach me something in Greek. Greek is a beautiful place. We have good women. هو اللي قال هو صاحب الكلام مش شغلي هنا. Dance, Okay. food, special food, everything. Welcome in Greece. كولوكيثو كيف تدس ما تعويذة، هذا اسم الأكلة المسكينة هذه. شوفوا، هي أكلة مسكينة لكن لذيذة، قاعدة تدوب بين يدي. هذه عبارة عن المكون الأساسي متاعها كوسة وبصل، طبعا نباتية، الباقي كله عبارة عن أعشاب وحركات. هذينا تغمسها في الصوص هذا مصنوع من الزبادي اليوناني. انت وانتبهت انا اني قاعد ناكل بيدي وقاعد البص في الدنيا، وهم طبعا اليونانيين كلهم بالشوكه وبالموس وبالاتيكيت والحركات. فهو الناس في العاده تبدا بالسلطه، لكن انا الكولو كفتي دي اغرتني وخلتني نبدا بها.
السلطة اليونانية في اليونان يا سادة، أول حاجة كده تلفت انتباهكم طرف الفيتا الكبير هذا على حجم الطبق. الجبنة في السلطة اليونانية ما يفتفتوش فيها ويوزعوا فيها، لا لا لا، والسلطة نفسها قطعة كبيرة حلاوتها في بساطتها، والفيتا عليها زعتر. حاليا أنت في أشهر معالم أثينا، الأكروبوليس. حتى اللي مش مهتم بالتاريخ يزوره. أكروبوليس باللغة الإغريقية القديمة معناها المدينة العالية، لأن نحن قاعدين تو فوق الهضبة، والاسم يشرح في نفسه. أكروبوليس يعني تبي ترقى. خلينا نصعدوا فوق نشوفوا ليش الناس هذوما كلهم يجوا هنا. أول حاجة لفتت انتباهي وواضحة جدا هي اللون متاع الأعمدة. يعني الآثار الإغريقية تشوفها في دول واجدة حول العالم. الإغريق استوطنوا، لكن هنا محافظين عليها اليونانيين بطريقة تحس روحك رجعت قرون للخلف. شايفين الحكومات في دول العالم مش يكون في وزراء وكل وزير عنده المهمة متاعته؟ الميثولوجيا الإغريقية الآلهة المزعومة فيها كل واحد عنده صفات خاصة به وعنده المجال متاعه. يعني عندك مثلا إله الحرب، عندك إله الفنون والموسيقى، وعندك إله الصحة اللي هي اسمها هيجية. وأنا دايرين الضريح متاعها تلقاه في الأكروبوليس، ضريح حجمه صغير كأنه قرص هو، وحاطينه في الزاوية هيك. مش عارف أنا لو ما قريتش إنه ضريح ما كانش حيلفت انتباهي يعني. الأكروبوليس هذه على مر الزمان كانت حاجات وجدات، موطن للملوك، وكانت قلعة، وكانت كذلك الموطن الأسطوري للآلهة الإغريقية في الميثولوجيا متاعتهم. شايف لو عندك صديق في أي مكان في أثينا بس يرجع على سطح البيت متاعهم ويشير لك حتشوفه. أنت هنا قاعد تشوف المدينة كلها 360 درجة على أثينا كاملة، وأنت قاعد هنا تحس روحك واحد من ملوك الإغريق القدماء، قاعد تحيي في شعبك. منورين الإغريقيين، منورين. الجو حامي في اليونان، شمس قوية، فشمس اليونان تبي لها معلش بناخذ شوية بريك من النقاط اللي كنا نحكوا فيهن. وقبل ما نكملوا فيهن، إذا أنت تعشق المشروبات الغازية، جزئية من الفيديو هذه تهمك. أنا تو موجود في أقدم مصنع المشروبات الغازية المازال قائم في اليونان. ومثير للاهتمام واجد، لأن دايرين حتى متحف يوريكم البداية كيف كانت زمان. أول حاجة خليني أعرفكم بحفيدة المؤسس. This is Penny. Hi. Hello. How you doing? Welcome, first of all. Thank you. Hope you like it. Yes, and this is very important in the summer. Yeah, of course. إبسا هذا الاسم متاع الشركة، هي موجودة في عدة دول عربية كذلك، والوكيل متاعهم في ليبيا شركة الفكرة الحديثة. So why you have a museum here? Because there is a story of 98 years. Hara will tell you the story, how it Hi, Hara. started. Hello. In 1924, EPSA began to produce soft drinks. However, this wasn't the initial activity of EPSA. In 1922, EPSA used to make ice, and this factory was a big refrigerator store. Their plan was not to make soft drinks, it was to make ice. Ice, yes, that's right. بنوريكم الثلاجة القديمة اللي عندهم. بما أن الكهرباء تقطع واجد قاعدة، شكلنا حنردوا للثلاجات القديمة هذه. زمان كانوا يحطوا في الثلج هنا وفوقها قطعة قماش، وأي حاجة يبوها تتجمد، لحم، دجاج، حوت، أي شيء. بينما الحنفية هذه كانوا يستعملوا فيها عشان تاخذ مية مسقعة، ولوطة الحاجات اللي بتحافظ عليهن مبردات لكن ما تبينش يجمدن، يعني كأنها فوق فريزر وتحت ثلاجة. اللي تشوفوا فيه خلف هذين الزجاجات القديمة للمشروبات الغازية. Is this the first one? Yes, this is the first one, and as you can see, it has no cap. All right. It has a small ball instead. And when they wanted to drink, what did they do? They used to push with their finger the ball down. They used to fill the glass with a lemonade, and then the ball would come and stop here in these notches. This is a bottle of my grandfather. There is a telephone number with 3 digits, and we have the same telephone number at home with 10 digits now, and the last 3 digits are this one, 797. هذين يقولون لنا زجاجات الجيل الأول، هذين القدمة بأشكال مختلفة. واحدة منهم حتشوفوها مكسرة. علاش الزجاجة هذه مكسرة؟ زمان
الأطفال ما كانش عندهم ألعاب نفس اللي ينباع عن توه في المحلات باش يلعبوا بها، فكانوا يكسروا في الزجاجة بعد ما يشربوا في المشروب عشان ياخذوا الكرة الزجاجية هذه. شايفين في ليبيا نحن نقولوا لها بطش، هي الكرات الزجاجية اللي نلعبوا بها في الشارع. كنت نسأل فيهم قبل شوية على الشعار المحطوط على الزجاجة، شكله غريب زي البكلاوة ومعبي كلام مكتوب باليوناني، فقالوا لي إن هذا يمثل الجائزة اللي واخدينها في سنة 1937، كانت على مستوى عالمي وحصلوا فيها أفضل ليمونادة غازية. It was delivered to the houses of the area. On a horse. Yes, on a horse. من فيكم يتذكر الصناديق القديمة؟ زمان كانوا يستعملوا في الصندوق الخشبي الكبير يشيل فيه 40 زجاجة مشروب، وبعدها صغروه للي أصغر منه، هذا 20 يا جماعة، هذا 20 وثقيل يا جماعة. بعدها انتقلوا للصناديق الصغيرة هذه البلاستيك. What's this? This is a stab made from iron. At that time, when there was no electricity, they used to put this stamp in fire. Yeah. And then the EPSA logo was stamped on the EPSA wooden case. She mentioned gazoza. You also say gazoza here? Yes. In Libya also Yeah, gazoza. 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 Yeah. هذين المنتجات الكاملة متاعتهم. أما اللي عندهم موجودات في ليبيا هي الصفة هذه. هي هذه اللي سمعت عليها، حنجربها بعد شوية. هذه لايت يستعملوا فيها في السكر متاع ستيفيا. الناس اللي يحبوا يستعملوا الستيفيا ممكن هذه تكون مثيرة للاهتمام بالنسبة لهم. الجازوزة هذه حتى هي الكولا لايت لكن مع ستيفيا يستعملوا فيها. Are halal certified. Of course it's حلال. مسكت العبوة وقريت عليها كلمة حلال، هي معهم حق فيها، بس ضحكتني بموقف زمان لما كنت ماشي لكمبوديا تقريبا. دخلت واحد من السوبر ماركتات وكان في بعض المنتجات إسلامية على المية مكتوب عليه حلال، فقعدت نضحك. أنا قلت يعني مية واضحة أكيد بتكون حلال يعني. بس هم عشان التأكيد كاتبينها يعني. على فكرة واحد من المشروبات اللي عجبني هذا، طبعا هو مشروب غازي ولكن النكهة متاعته بالبرتقال الدمي. What do you call this fish? سبريم. العزومة ما كانش مخطط لها، يعني أنا جاي بنشوف المصنع ترحيب باليوناني، حاجة لطيفة جدا يعني. اليونانيين والطليان والإسبان، الناس اللي عايشة على البحر الأبيض المتوسط، فيهم بعض الملامح منا نحن، الطرف الآخر من البحر الأبيض المتوسط، زي ما عندنا الكرم وعندنا الترحيب، حتى هنا تقدر تلمس الحاجة هذه عندهم. فأصروا أنهم يجيبوني للمطعم هذا وأن نتغدوا جميع يعني. This one is octopus. في دول واجدة مع الأكل البحري يحطوا في مرقة تشبه هذه، لكن تكون مديورة من الزبدة والليمون. بس أنت في اليونان ما يحطوش الزبدة، هنا يحطوا زيت الزيتون. قد ما هم فخورين بزيت الزيتون متاعهم. نشوف نستفزهم شوية. Which one do you think is better? Greek olive oil or Italian olive oil? Greek, because Italians buy from us, and then they put the label that it's Italian, but it's Greek. Yes, of course. It's very similar to us in Libya. We have a lot of olive oil. Even my family, my grandfather, and we inherited like olive trees, like in a farm. زيت الزيتون هنا عندهم خط حمر. اللي لازم تديرها لما تجي لأثينا انك تدير جولة في الاماكن الشعبية والاماكن اللي يمشوا لها اولاد البلاد. هذه مدام جوليا خديت معها تور عن طريق الاير بي ام بي، وهي مختصة في الاماكن هذينا وبنت المنطقة، واصحاب المحلات جيرانها والناس اللي في الشارع كل ما نمشوا يحيوا فيها. Hello, Mohammed. It's a pleasure hosting you. We are close by. We have a lot of history. Kalamata olives. Kalamata olives. This is how we call the olive. Always by the name of the place that they come. So Kalamata are the best olives, the one that we export around the world. هذا اللي يستعملوا فيه في السلطة اليونانية، حجم كبير لونه بنفسجي غامق أو أسود. فنان يا جماعة. حبة حجمها تقول تمرة. خالكيديكي. لطيفة. هذه يستعملوا فيها كسناك، كلها في العشية هيك طرفين ثلاثة، ما يستعملوش فيها في السلطة. يعني تخيل أنت اليونانيين واصلة بيهم إن كل زيتون عنده استعمال خاص به، مش اللي في الثلاجة تحطه وخلاص. Titans, this is how we call it. Because the Titans, part of the Greek mythology, are really big people. شكلها تقول تمر عجوة يا جماعة. تايتنز اسم على مسمى. زيتونة العملاقة. What is it used for? As a snack. Snack no, not also. in a salad, as a snack. So, tzatziki, cucumbers, garlic, salt, olive oil, vinegar or lemon juice, and
Of course, the Yogurt. best yogurt in the world, the Greek yogurt. What makes the Greek yogurt the best in the world? Because there is no chemical. The Greek yogurt is pure milk, just a starter, the bacteria, the milk of the animals, and that's it. So I'm going to grate it, and then I'm going to squeeze the water. A tiny cucumber, how much water comes out? This is what I don't want to my tzatziki. With a pinch of salt. Mohammed, do you like garlic? Of course. Okay. A splash of olive oil. Paksimadi, this is how we call it. An old recipe, 3,000 years ago. التزاديكي شبيهة واجد بالسلطة متاعت الياغورت اللي ناكلوا فيها في الدول العربية عندنا، لكن فرق كبير بيناتهم. هنا حتى الخيار يحولوا منه في مية مع البشماط اللي هنا يقولوا لها باكسيمات، ونحن نقولوا لها بشماط في الدول العربية أو باكسيمات. وأول مرة نعرف إنها جاية من اسم واحد إغريقي اسمه باكسيموس، كان شيف إغريقي قديم اخترع الأكلة هذه من الخبزة، يدير فيها يجفف فيها وتطلع مقرمشة. This is my grandfather's butcher shop for 58 years, and he was always over there every day. I kept on coming here to ask for money. I wanted to buy candies, I wanted to buy lollipop. Did he give you? Always. تحكي لي إنها كانت أكبر حفيدة عند العائلة، فكانت مدلعينها جدها وجدتها. Smile my friend. هذا اللي قدامي كنت نحسبه كاليماري، لكن طلع مش كاليماري، هذا أكبر، يجي حجمه 3 أضعاف الكاليماري اللي هذه. I already forgot the name. What do you call it again? I don't know. You just say the name. Trapsalo. اسمها ترابسلو. وعندك الاخطبوط الصغير هنا كذلك، والحبار اللي اسم على مسمى، اللون الأسود. مقابل السوق المركزي بتاع اللحوم والأسماك تلقى السوق بتاع خضروات والفواكه، والفواكه اليونانية الألوان تسر الناظرين. شكرا. رحت الخمس وطرابلس وقاصر الخيار، كنت شغال في الدبش. والله صح. والله العظيم. في الدبش كنت ببيع شخاشير والدنيا كلها كانت خربانه. دلوقتي بقى لي 10 سنين هنا، 12 سنه. انا كنت مبسوط هناك، بس لما الدنيا جابت الحرب جيت على هنا. الفواكه احلى من الشخاشير والله. لا حاجه حلوه طبعا. هذا ماريو حبيبي. احلى من يبيع في الفواكه في اليونان. حبيبي. وفي جنوب اوروبا كلها. واحسن واحد عرفته من ليبيا. ذوق الخوخ. الخوخ هذا يوناني ولا لا؟ يوناني يا باشا. هنطلعوا يا ابني في الليل. مصري كمان؟ لا من تونس. تونسي. نو. Can I talk? No. Of course. What do you want to say? ترى بيتكلم لكن ما يبيش يتكلم. Mr. George, the owner of this nice place. Welcome to Greece. Thank you. We are from Karpathos, very near to Libya. Really? We play Ethnikos Piraeus. We play now in 3rd division. Your favorite team? Yeah, for once. Forever? Forever. It's not a touristy restaurant. Yes, the locals are coming here to get Greek coffee in the morning to drink, and then later in the day they come to have their meze. مزة؟ Meze. One of the most traditional things, especially in summertime. We get small bites of food. نحن حنتغدوا مزة اليوم يا جماعة. بنبدأ بأول حاجة، أنت قاعد في اليونان حتشبع من الجبنة هنا. هذه جبنة مقلية، نوع الجبنة كيفالوتيري. Kefalotiri. This is very Greek name. Yes, a very Greek name. مقلية في زيت زيتون وعليها أوريغانو. بسم الله. I love it. You love it? It reminds me of something, a little bit, not very much. Halloumi. Halloumi comes from the island of Cyprus, the Greek island. This is the most popular Cypriot treat. We do have halloumi here. This one, it's a little bit different because halloumi is chewy, it's rubbery. This one, it's more buttery, it's more milky, it's different. المقهى اللي نحن موجودين فيه توا المقاهي القديمة هنا من 1982. الأكل مش ألذ حاجة بالنسبة لي كذوق شخصي، ولكن الأجواء متاع المكان وصاحب المحل النزيك اللي يرحب بيك وما يحسكش انك انت قاعد جاي لي بزنس او لمحل سياحي، لا انت قاعد انا في الحاره كيف ما يقولوا. Oh, my team, Ethnikos. Ethnikos Football Club. Who signed this? All the players. Nice to meet you, George. Me too, Mohammed. رابع حاجة اللي لازم نديرها في أثينا، شايفين أكروبوليس منظره جميل صح؟ لكن عشان تشوفه بشكل أجمل في جبل مقابلة اللي هو اسمه، يا جماعة الأسامي الإغريقية متعبة شوي، ليكابيتوس. إيش رأيكم في النطق الإغريقي؟ لكن عشان تصعد ليكابيتوس تحتاج شوية لياقة. شوفوا على جوجل مكتوب إن عشان تصعد تحتاج من 30 دقيقة إلى 90 دقيقة
حسب اللياقة متاعتك. لكن مش هذا المشكلة. المشكلة إن بعد 20 دقيقة حتظلم، وهي أجمل حاجة من فوق غروب الشمس. فهل نقدر نديروها في 20 دقيقة؟ أوكي. اللي صار إن في طريق كانت واضحة دايرينها للناس اللي جاية بتدير الهايكنج كذا وبتصعد، بس تقدر تشق شق أنت بعيدا عن الطريق هذا بدل ما تدير لفة طويلة تخشك. فخشيت من المكان هذا أنا. أيها التنبالين ما تخافوش، اللي منكم بيصعد بالسيارة يقدر، دايرين لكم طريق، لكن نوعدك بأن حلاوة الوصول مش حتكون نفسها. الطريق خدت منه ربع ساعة بالضبط تقريبا. باردون. أوكي. غروب الشمس ما ظلمتش. أكروبوليس مضاء من كل الزوايا. يعني في قاعدة ياخذها وطبقها على أنحاء العالم كله، أي مدينة أجمل حتكون من فوق. وطبعا في بعض الاستثناءات، في بعض المدن اللي هي فيها بعض التفاصيل ما تشوفهاش إلا عن قرب، فما تقدرش تشوفها من فوق. لكن اللي صاير توا في أثينا اللي نشوف فيه بعيني، هل الحلاوة هذه كلها قاعد نشوف فيها لأن قاعدين نشوف فيها من فوق نحن، ولا في بعض العناصر اللي مكملات بعضها هنا؟ يعني قدامك البحر الأبيض المتوسط، وقبل تشوف المباني البيضاء هذه على مد البصر بطريقة عشوائية جميلة للعين، وتتوسطا الهضبة العالية اللي عليها الأكروبوليس. أعتقد ما فيش مكان أحسن من الإطلالة هذه الواحد يختم فيها الحلقة. اكتبوا لنا في التعليقات شنو أحسن حاجة من الأربعة اللي تكلمنا عليهم اللي ممكن تجذبك إنك تجي هنا لأثينا، ونتلاقوا في الحلقة الجاية.